مع السلامة. عندك téléphone portable تسمع موزيكا، مش تعرف العادة، نعرفوا الناس كل تليفونات smartphone بتاعهم ضعيف plus ou moins. Donc اش تعمل في العادة؟ تاخذ speaker Bluetooth كيما هكا، ça coûte entre 20 30 15 حتى اقل. تحط الموسيقى نتاعك كيما هكا. وين هي؟ وين تحط الموسيقى نتاعك؟ حمزاوي مدامين كفو. الصوت. المحبة صنعك يا ربي. لكن Evertek طلعوا انه tout nouveau modèle اسمه ال M1. هذا هو تليفون صغير، ظهر لي 4.5 pouces، في batterie نتاع 2500 milliampères، Android 6 et cetera et cetera. détails تلقاوه في ال description لوطا. لكن حاجة ترى فيه هي هذه. والكره زمان صنعت الناس. ايه هذايا ال baffle نتاع التليفون. بغض كذب حس يقتل الاحساس امان. يسمع دار كاملة. عمرك حطيناه بقينا نثبتوا فيه. ال baffle نتاعو ال baffle spécial الاخر، يسمع معناها ما تسحق هذه، ما تسحق speaker Bluetooth، تنجم بيه في الدار تعمل حفلة. Donc تو لو تسمع الاخر شوفوا القوة نتاعو، comparaison ما بين la M1 ما بين ال speaker Bluetooth. عافية. هذايا ال M1 اللي هو تليفون معمول بالذمه الموسيقى، بالنسبة للعباد اللي تسمع الموسيقى نتاعها بالقوي، ما تسحقش speaker Bluetooth، ما تحبش تبرانشي التليفون نتاعها على ampli صغير 4.5 pouces، سهل برشا. السوم نتاعو ظهر لي في 260، طبعا في الاسفل نحطهم لوطا في ال description. لكن محمد صافية ولا؟ ها؟ محمد صافي وغادي مازالين يسمعوا، كنت تسمعوا. Donc هو téléphone smartphone Evertek M1. Rapidement فيه écran، عنده écran 4.5، التليفون 3G مش 4G، تبيع double SIM، فيه deux caméras frontales 5 mégapixels و 200 mégapixels، ال batterie 2 milliampères، وفيه 6 جيجا، في 1 جيجا 6 giga stockage، 1 giga de RAM. وحاطر فيه اللي هو من اقوى التليفونات في حياتي. جبت testé، j'ai testé مع des modèles اخرين تاع des marques معروفين vraiment. Le seul défaut, parmi les seuls défauts اللي فيه، bon اللي وصلنا تولي صغير 4.5 تولي صغير، لكن اللي ال baffle نتاعو جاي من تالي، معناها انت كي تحطه هكا، تحطه هكا، تحطه هكا الصوت يطيح. هذا c'est le défaut. Et à part ça, pour une telle qualité نتاع son، qualité مش حتى القوة كهو، vraiment ça vaut le coup. Donc Evertek الصفة دي elle nous a gâté avec deux modèles. الأول تو شفناه شد ال charge بالدا، il permet aussi de charger les téléphones الاخرين. وال modèle M1 c'est modèle نتاع شط، تمشي للشط ما تسحقش حتى شي اخر، تحط parasol، تحط glacière، وتحط الموسيقى، تسمع الشط الكل. هذا شيء بأمانة. انت دخلت في الشارع تصافير هنا. احلف هلكت الدنيا. لا ça va ça va normal. شلون تعرف قاعد تقيس فيه الشانتي ولا؟